الا تنتي وصلتي l'âge de la ménopause، اللي هي سن الياس، وكيدوز عليك نيت بالياس، خليك هاد la vidéo ليك. اول حاجة اللي بغيتك تفهمي، هذيك القراية كيفاش كتقراي la ménopause غلطه، بغيتك تقرايها ménopause. عندك دير pause، ساليتي 20,000 حاجة في حياتك اللي كتوقفها لك هنايا. دابا عاد عندك الحق والوقت باش تخرجي، مشي لشي جمعيات ديال الغناء، مشي لشي جمعيات ديال الرسم، مشي للجمعية ديال la poterie. alors que عندنا حنا بزاف ديال العيالات كيوصلوا la ménopause، حياتها كتسالي. خليني نعاود لك واحد القصة ديال واحد الميريكانيه تلاقيتها في ال bateau اللي كنت داير واحد la croisière. سيده جاية من الميريكان، ماشي من اي بلاصة من الميريكان، جاية من لوس انجليس، c'est-à-dire que خاصها تهز على قلبها جوج ديال الطياير، الطيارة الاولى 6 ساعات والطياره الثانية شي 8 ساعات. تلاقيتها، قلت لها alors اول مرة عندك هاد la croisière؟ قالت لي لا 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 لا، لا، انا كنجي كل عام. قلت لها ما شاء الله، شحال عندك الحبيبة في العمر؟ قالت لي 86 عام. قلت لها شكون اللي جا معاك؟ راجلك، وليداتك، حفيظاتك؟ قالت لي لا لا لا، كنجي بوحدي. انا بعدا تصبت، قلت لها ما شاء الله عليك، ايوا واش كديري هنا؟ ما كتقول؟ قالت لي لا لا، انا كنفيق في الصباح، كندير ال sport ديالي، ومني كنسالي راه كندير les excursions مع الاخرين. قلت لها ما كتجلسيش في ال bateau عيانه؟ قالت لي لا لا، ما كنعنيش. قالت لي شوف، نهار انا غنموت عاد غنرتاح. وحديتها، بغيت نفهم هاد le mindset ديالها كي داير. alors نهار الاثنين عندي الجولف، نهار الاربعاء كنجلس في الدار كنرسم. قلت لها خديتي شي دروس؟ قالت لي لا، ما نحتاجش، كنرسم داكشي اللي قال لي عقلي. المهم جاتني intéressante. جيت واحد النهار قلت لها تجي تعشاي معنا اليوم انا وراجلي؟ قالت لي ما كرهتلكش والله القاسم، عندي rendez-vous مع دوك. شكون هاد دوك بالسلامه؟ قالت لي وليد دوك تلاقيتو هنا في ال bateau. قلت لها سيري الله يحفظك، اش غنقول لك، سيري ليه يحرك فيك شي عظم قدوة يضربوا بك الناس المثل. داكشي علاش انا اليوم درت هاد la vidéo في خاطر هذيك السيدة الميريكانيه، حيت حنايا العيالات ديالنا حنايا في 86 عام كتلقايها دايرة هكا: طفيو الضو، راهو لي الدواء. هادشي راه ما كيجيش وكيت installa في النهار، هادشي كيت installa ملي كتبداي في الصغر. donc الله يخليك، le message اللي عندي ليك quel que soit العمر ديالك، عندك هنا la jugulaire كضرب، la carotide كضرب، ربي زارع فيك الروح، نوض ونقاد ونزوز ونتمشى. et surtout تفكري معايا la ménopause شنو هي؟ ménopause. صافي سالينا. كانت معاك ناهد رشاد، هذا هو، الله يحفظكم.